صراحة الله راه نهار اللي كان جاني راه وحق الله الا جات السيدة جارتي لقاتني مجبده، والله الا قرات عليا مسكينه. قلت لها انا ياك ماشي الموت اللي تتنفخ فيا، والله قلت لها ياك ماشي الموت اللي دايرت فيا، حيت واحد ما بين الليلة وضحاها هو انا اصلا كاين فيا، ولكن بواحد النسبة قليله. ملي كنعس على كرشي ولا كنورك عليها كتبدا تزدح بحال كاين شي فار كيبدا يزدح كيبدا يخرج. منين نهار اللي جاني صافي هاج عليا، صافي صفاريت ورجليا يبسوا عليا وواحد الحالة ما نقولكش. مين جات جارتي وداك الشيء وهي تقلب بدات تتقرا عليا، قلت لها راه شي حاجة راه ما عمري حسيت بها في الحياة ديالي. قالت لي راه بومزوي هذا، وانا راجلي فايت وكاوي عليه في الصحراء. قلت له خويا انا ما نكويش، ما نخسرش لحمي بالكي، الا كان شي دواء هكا هو هذاك، ما كانش الا بغيت دير ليا بالعمر ديالي ماشي مشكل. صافي الغد لي فاش جيت لعندك وقيلا قلتي لي انت ولا ما عرفت بشرى، والله ما عرفت شكون اللي كان قال لي، بشرى اللي قالت لي، حيت بشرى متبعة عندك على الحجامة ديال تدير ديك الحجامة على حسب les varices. ايوا جيت لعندك والحمد لله من النهار الاول، انت قلتي لي 3 ايام المساج، من النهار الاول ترحمت الى يومنا هذا، ما نكذبش عليك صراحة الله. الله يجازيك بخير ويزين لك ان شاء الله ويكرمك بالكرم ديالو ويسهل عليك ويوفقك ان شاء الله في المسيرة ديالك اليومية. هذا ما كنصلح لك وليداتك اختي فدوى، تبارك الله عليك.